السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم برياني هندي بالدجاج كيجي الصراحه زوين. المهم ندوزو على بركه الله المقادير. كاول حاجه ضروري منا اولا نحتاجو بصله، هنايا خاصها تكون مقليه في الزيت، يعني على قطعتها على شكل طولي وقليتها في الزيت. غادي نحتاجو الدجاج، مهم كميه الدجاج على حسب الافراد ديال الاسره. غادي نحتاج ان شاء الله هنايا عندي سكينجبير طري محكوك، وعندي هنايا 3 ديال الفصوصه ديال الثومه، وغادي نحتاج بلين ياغورت او دانون مسوس، يعني ضروري هذا في الوصفه. غادي ندوزو ان شاء الله على بركه الله العطريه. غادي نحتاج الملح، خرقوم، غادي نحتاج شويه قزبر يابس، نحتاج شويه الابزار، وضروري من هاد العطريه يعني كتسمى عطريه ديال برياني او بهارات برياني. مهم انني سبقت شاركتها معكم في القناه وحطيت جميع البهارات اللي تيكونوا فيها باش انها تكون. وغادي نحتاج ورقه سيدنا موسى، حبات من القرنفل، وحبات من الهيل او قرقله. المهم هادشي اللي غادي نحتاج. وغادي نحتاجو هنايا في هاد البانيو درت شويه الرز، ضروري من رز بسمتي اللي كتكون الحبه ديالو طويله بحال هكا. درت القياس اللي بغيت وخليته تقريبا نص ساعه وهو في الماء. المهم ندوزو على بركه الله الطريقه ديال التحضير. مهم كمرحله اوليه جبت هاد مولينكس، غادي ندير نصف الكميه ديال هاد البصله هذه اللي طحنت، غادي نخلي فيها واحد شويه. المهم هكا، وغادي نضيف معاه واحد 4 المعالق تقريبا ديال دانون مسوس خالي من السكر. يعني هاد الدانون هذا ضروري في هاد الوصفه. صافي، غادي نطحنهم بجوج حتى يكونوا لنا واحد الكريمه، ومن بعد نعاودو نلتقاو. هنايا طحنت كما كتشوفوا كيعطيونا هاد القوام هذا كريمي. هنايا جبت هاد النجره هذه فاش غادي نطيب. المهم ضفت هنايا شويه ديال الزيت، المهم ربع كاس ديال الزيت. غادي نضيف عليه ان شاء الله هاد القص داك هذا سكينجبير وهما والثومه. سكينجبير طري ضروري هنايا. وغادي نضيف معه ان شاء الله الملحه على حسب الذوق. غادي نضيف الحبات، واحد 5 الحبات تقريبا من ديال الهيل. ورقنا سيدة موسى ما غاديش نحتاجوهم دابا. غادي ندير حبات من القرنفل، واحد 5 تقريبا. غادي ندير الخرقوم، غادي ندير القزبر يابس، وغادي نضيف الابزار. المهم ماشي بزاف لان البهارات ديال البرياني كتكون شويه حاره، يعني ما غاديش نضيفوا بزاف ديال الابزار. يقدروا يكونوا البهارات ديال البرياني موجودين في المغرب، تقدر تكون في مرجان، هنايا متوفره عندنا بزاف في المحلات الامريكيه. واللي بغاتها يعني انا درت فيديو درت فيه الطريقه ديال التحضير ديالها كاينه في القناه. المهم غادي نحرك هذا الشيء كله هكا مزيان على عافيه مهيله. الريحه ديال البهارات ديال البرياني زوينه بزاف. غادي نستمر هكا في التحريك واحد الدقيقه تقريبا. صافي، عاد من بعد غادي نضيف هاد الكميه ديال الدجاج اللي عندي، هاد الفخيضات
المهم كميه الدجاج كما قلت على حسب الافراد ديال الاسره اللي بغيتي. غادي نحركوهم هكا باش يتشربوا العطريه مزيان. من بعد غادي نضيف عليه هذاك الخليط ديال ياغورت مسوس هما والبصله اللي طحنت. هذا درت طحنا قبيلات. غادي نضيفو تقريبا كله. وغادي نحرك مزيان هذا الشيء ونخلي الدجاج هما وهاد الصوص غادي يدخلوا مع بعضياتهم واحد 5 دقائق. عاد نزيد عليهم ان شاء الله شويه ديال الماء. هنايا من بعد ما تشحرت لينا مزيان هاد الدجاج هما وهداك العطريه هما والصوص اللي درنا لهم. شوف كيما كتشوفوا الصوص كي كتولي هكا. غادي نضيفوا عليها دابا الماء. المهم الماء اللي غادي يطيب لينا فيه الدجاج على حسب الدجاج غادي نضيفوه. زدت على هذاك شويه كانت بقات لي واحد شويه ديال الصوص. المهم الماء اللي غادي يطيب فيه الدجاج غادي نخليو دابا الدجاج يطيب. عاد من بعد ان شاء الله نكملوا له التحضير. هنايا في هاد الطنجره هذه درت هنايا الماء. غادي نضيف ليه ورقه سيدنا موسى مع حبات من الهيل واحد 5 ديال الحبات. وغادي نزيد ليه 5 ديال الحبات ديال القرنفل وشويه ديال الملحه حتى يغلى. المهم حتى يغلى الماء عاد غادي نضيفو عليه الرز ان شاء الله. المهم نخليه هكا حتى يغلى الماء عاد نضيفو الرز. هنايا من بعد ما غلى لي الماء غادي نضيف هذا الرز هذا اللي سبق انني فزقته كما قلت لكم. فزقته واحد نصف ساعه صافي. وغادي نخليه حتى يطيب ان شاء الله. المهم ورا تيطيب غير 5 دقائق ما تفوتوش باش ما يتعجنش. هذا من بعد ما طاب لي الدجاج كما كتشوفوا. نقرب لكم الصوره. كتخلط بقى هاد المريقه هكا خاتره. راه طاب دابا. المهم اشنو غادي نديرو كما شفتوا هذا الرز ديال البسمتي اللي سبق لي انني طيبته. يعني ما غاديش نطيبوه اكثر من 5 دقائق باش ما يتعجنش لينا. يعني يطيب حوالي 60% لان غادي يكمل الطياب ديالو. هنايا ها اشنو غادي نديرو دابا. غادي نجيبو هذا الرز كله غادي نخويوه هنا يعني فوق من هذا الصوص. من بعد ما ضفت الرز كله غادي نجيب هذاك البصله اللي خليت واحد شويه كما قلت لكم. غادي نحتاجوه من بعد. غادي نديرو الفوق بحال هكا. وغادي نجيب واحد دوريقات ديال المعدنوس وغادي نضيفو حتى هو على هذا الشكل. الالوان كي كتجي مع بعضياتها صراحه كيجي زوين. وغادي نخلي واحد شويه تنكملوا ليه الطياب ان شاء الله. دابا غادي نجيب باش غادي نغطيه. غادي نجيب ورق ديال الزبده. انا ما كنستعملش الالومنيوم يعني كنحاول انني نتجنب الالومنيوم الحاجه اللي تكون فيها الحراره. غادي نغطي له وجهه مزيان هكا
ومن بعد غادي نجيب المغطى ديال هاد التمره هذه وغادي ننزل عليها مزيان، يعني نحكم عليها مزيان، وغادي نخلي النار على عافيه مهيله ونخليه واحد ما بين 10 دقائق حتى ربع ساعه صافي، وغادي يكون واجد عندنا ان شاء الله. كاين اللي تيدخلوا الفران، انا ما تندخلوش الفران، انا هذه هي الطريقه اللي تندير ليها، كتجي ساهله وماشي معقده. المهم غادي نخليه هكا فوق العافيه على نار مهيله لمده ديال 15 دقيقه او 10 دقائق صافي، وغادي نقدمه ان شاء الله. ها هو دا من بعد ما دازت واحد ربع ساعه على الطياب ديالو، كتشوفوا كتجي الحبه هكا مفركه. المهم غادي نقدموه. ها هو دا من بعد ما ساليت الطياب ديالو، كما كتشوفوا كيجي زوين هاد الالوان وكلش. غادي نزينو بالمحبات ديال المعدنوس بحال هكا وريقات، كيعطيو واحد اللون زوين كما كتشوفوا. هذا هو الطبق ديال البرياني الهندي، كيجي الصراحه زوين. نتمنى يا ربي تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. ونتمنى يا ربي نكون خفيفه وظريفه على قلوبكم. السلام عليكم ورحمه الله.